الايرانيين وكلهم حرامية ودجله. ليش، شنو السبب؟ السبب وانا امشي باقوا فلوسي بالدراجه. اي، بيا شارع؟ مقابل الرضا، شارع موسى الجواد. لا يمر، احنا ماشيين للرضا، يمشي لك يا بابا. والشرطة شنو لهم دور؟ الشرطة اي دور ما لهم، ولا الحكومة الايرانية اي دور ما لها. اخذوا فلوسك ولا؟ اخذوا فلوسي كلها وراحوا، اخذوا ورقتين دولار. okay، يلا حتى يسمعون العراقيين. هذا يسمون العراقيين. والسرقات الموجودة حالياً في مشهد. وش اسمه، كرم العراقيين للايرانيين من خرب الايرانيين. لا لا، ان شاء الله، الله كريم، الله كريم، ان شاء الله ما يضيع حقك ان شاء الله. وين الاسلام بايران؟ وين الاسلام؟ ان شاء الله ما يضيع حقك ان شاء الله. الاسلام وين بالايران؟ وين الاسلام؟ العيون علي. الاسلام وين بالايران؟ العيون.